غرفة 6 طابقين مستعملة، كلها صاج، النقوش مالتها كلها زان مصري، يداتها كلها تصير خشب صاج، النقوش مالتها كلها زان مصري. ارتفاع الكنتور 2.5 متر، طول الكنتور 3.5 امتار. هذا الكنتور مالتها، هاي الشربايه مالتها، هذا التاج يعني نجاره شغل يد، مو شيء جاهز، كله صاج نفخ، هذا احنا نسميه. هذا التاج مالتها، هاي سطحياتها تصير متينة ضخينه، هاي السطحيات مالتها. النقوش على الابواب كلها زان، هذا الراس الناصي، هذا الكومد الثاني، هذا الميز تواليت، مجرات في النص، الاطراف ابواب double سطحية. هذا التاج مالتها، المراية مالتها، هذا كله نفخ يصير. هاي النظافة مالتها. اخت الجديدة، هاي الزاوية يصير بها كومدي بابتين وتعليق، وهاي الركنيه مالتها. ظهر شرشوبه براغي، غرفة اي ضرب اي زلق ما بيها، غرفة كلش نظيفة، صاج، تحشاتها ثقيلة، كلها عمل يد. هذا الكنتور، الميز، الشربايه، الزاوية، غرفة كاملة، 4 كومديات وياها، نظيفة حيل نظيفة الغرفة. تاج الشربايه مالتها كلش حلو. صومتها لوح رقم طبعا، مو هذا MDF.